الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الذكر لا إله إلا الله. يا أيها الإخوة والمسلمون، أحدثكم اليوم عن كلمة أعلنت في كل زمان وفي كل مكان وفي كل قوم وفي كل شعب، وعن كلمة ملأت الدنيا نورا وهداية، والقلوب إيمانا ويقينا، والزمان خيرا وبركة، والمكان حسبا ونموا. أحدثكم عن كلمة تعد تذكرة للجنة وخير زاد لسفر الآخرة، وعن كلمة لا تعادلها ثروة ولا زعامة ولا مكرمة، لا تساويها سلطة ولا دولة ولا حكومة، بل لا تساويها الدنيا وما فيها من الأشياء، ألا وهي الكلمة الطيبة وكلمة التوحيد. فمن المعلوم أن الله عز وجل بعث الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام في كل قوم وفي كل شعب وفي كل زمان وفي كل مكان، كي ينقذ المجتمع الإنساني من براثن الشرك وظلمات الكفر، ويدعوهم إلى عبادة الله وحده والسجود له والاستعانة به والتوكل عليه والخشية منه في السر والعلن. فقاموا بهذه الدعوة لتذكير الميثاق الذي نسوه تماما، فما دعوهم إلى مال من أموال الدنيا، ولا إلى متاع من أمتعتها، ولا إلى شيء من أشيائها، ولكنهم دعوهم إلى التوحيد. ادعوا العفو بغير واسطة له، ادعوا العفو بغير واسطة له، كما تقر بعفوه العينان. كذب الذين تقولوا وتحدثوا، كذب الذين تقولوا وتحدثوا في نفع من في القبر والأكفان. فالله ربي واحد متفرد، فالله ربي واحد متفرد في الملك والملكوت والسلطان. فهذه الكلمة ركن أساسي من أركان الإسلام، ومقياس الإيمان والكفر، ووسيلة التقرب من الله، وهي رأس كل حسنات وملاك كل خيرات، وهي الاعتراف بالتوحيد والكفر بالشرك، وهي منجية من هول جهنم ومدخلة في نعيم الجنة. وهذه الكلمة هي التي كانت تعلن حين كانت الإمارة والسلطة والثروة والطرد والشرف في جهة، والسباتة والمسكنة والوحدة والمتربة في جهة، وحين كان أهل الهواء يتقلبون في مزاهر الحياة وزخارفها ونقوشها وملذاتها. وأهل هذه الكلمة كانوا يواجهون على كل خطوة من الحياة عسرا بعد عسر، مشقة بعد مشقة، مصيبة بعد مصيبة، ولكنهم صبروا وجاهدوا في سبيل الله حتى جاء نصر الله وانهدم بناء الشرك، واستولت هذه الكلمة على البر والبحر وعمت البلاد والأقطار، حتى وصلت إلينا بفضل جهودهم الجبارة. نحن ندعي اليوم بكل صراحة أننا من المسلمين، ولكن فكروا يا أيها الإخوة، كيف وصل هذا الإيمان إلينا؟ نحن ندعي الإسلام بكل هدوء وسكينة وبكل يسر وسهولة، ولكننا لا نعلم أن هذا الإيمان وصل إلينا بعد مراحل كثيرة، لأننا تولدنا في أسرة مسلمة ووجدنا الإسلام في بيوتنا من غير عناء ومشقة، فلذلك نظنه لقمة سائغة. يا ليتنا نعرف أهمية هذه الكلمة وأهمية الدين وأهمية الإسلام. لو عرفناها لما أزعنا الدين ولما جعلنا الدين غرزا يرمى. تذكروا يا أيها السادة، الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام
كيف قاموا بالإعلان هذه الدعوة في إجواء المخالفة وفي البيعات المخالفة، وكيف أدوا هذه الرسالة إلى المجتمع الطامح في الزلال والعدوان والبغي والفساد، وكيف أدوا مسؤولياتهم إلى القوم ليلا ونهارا صباحا ومساء في الأسواق والأزقة وفي البلدان والقرى وفي المحافل والأندية وفي الأكواخ والقصور وفي الأعياد والمهرجانات وفي السر والعلن وفي الوحدة والجمع. وكم احتملوا من المشقة والعناء، وكم واجهوا من الجوع والعطش والسهر والسهاد، وكم سمعوا من الطعن والنقد والسب والشتم والبهتان واللوم، وكم لقوا من الزرب والهتك والحجر والشوك، وكم ذاقوا من الحلو والمر والرغد والخشونة. يا ليتنا نقرأ سيرة الأنبياء والرسل وترجمة حياتهم عليهم الصلاة والسلام، ونعرف قيمة هذه الكلمة، ونعرف حقوقها ومسؤولياتها وواجباتها. اعلموا يا أيها الإخوة إن هذه الكلمة لم تكن صوت الأنبياء والرسل فحسب، بل كانت صوت الأولياء والصلحاء، وصوت المسلمين، وصوت الملائكة، وصوت العقول السليمة، وصوت القلوب الطاهرة، وصوت كل نباتات، وصوت كل جمادات، وصوت الأرض والسماوات، وصوت الشمس والقمر، وصوت كل شيء من الأشياء، وصوت كل نسمة من نسمات، وصوت كل مهجة من مهجات. وهذا الصوت كما كان في الماضي كذلك يكون في الحاضر والمستقبل. تعالوا يا أيها الإخوة نتفكر في حقائقها ونعمل بمقتضياتها ونتمسك بها بتمامها كي نكون من المؤمنين المخلصين ونحظى عند الله بأجر عظيم. وبذا أختتم كلامي، أرجو أن تشركوني في الدعوات الصالحات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.